عارف ليه؟ لا انا هو ما اقطعها لكم. بسم الله ما شاء الله اهيك اهي. واخده بال حضرتك معايا مقطعها زي حتت قطع زي كبده الجزار بالظبط. وعصر عليها ليمون وحط لها شويه بهارات صغيرين، ربع معلقه او نص معلقه من اللي احنا كنا عاملينها مع بعض. وهنا هنعمل القوانص عشان في ناس ما بتحبش القوانص، هعملها لوحديها. وهنا قطعت ايه الفلفل اهوت، والفلفل البلدي العادي بتاعنا اللي هو الشطه اللي مش سبايسي، واللي عايز سبايسي يحط. وادي فلفل الوان بردك، وكل واحد على حسب ما يرتاح يحط بلدي بس او الثلاثه ما فيش، او الاصفر واللي هو الالوان عادي ما فيش مشكله. ومعايا هنا الثوم اللي احنا مفرزينه، هو يبان اصفر بس هو ابيض. ومعانا هنا البهارات اللي احنا كنا عاملينها اللي هي بتاع المشويات، ومعانا فلفل اسمر. وكل حاجه هنقولها في وقتها. وبصل دوت عشان انا هحطه للايه، لل اللهم صل على سيدنا محمد وبارك عليه صلى الله عليه وسلم، للقوانص. انما انا الكبده هعملها بايه، بالثوم والفلفل بس. واحنا مع بعض. هنا انا مولعه البوتاجاز اهوت اهو، عشان بس يعني ايه يكون في مصداقيه في الكلام. انا مولعه البوتاجاز اهوت وموطياه. وهنزل باول حاجه هنزل بايه، بالفلفل. اول حاجه هنزل بالفلفل، انا بحب انزل بالفلفل مش بالكبده. يعني انا ايه معلش بقى النبي عربي، هشيل بايدي كده شويه همت عشان المعلقه هتقع مني اهو. واخدين بال حضراتكم معايا؟ ده غدانا النهارده يا جماعه. وحاجات كده كويسه قبل العيد، طبعا عيد اللحمه اللي جاي علينا، كل سنه وانتم طيبين. اهو الفلفل اهو. هحط الفلفل، انت حابه تحط فلفل كتير حابه تحطه قليل، دي حاجه بترجع لك انت على حسب بيتك ما بيحبوا اولادك. ودي اكلات سريعه وبنعملها. انا كيلو الكبده دوت يا جماعه عندنا ب 38، قولي 40. يعني بسم الله ما شاء الله ممكن تعملي النص كيلو ياكل عيلتك وتبقي مبسوطه جدا. واكله مغذيه، تحمري بقى جنبها هي بطاطس. احسن افيد كمان من كبده الجزار، صح؟ اكيد هي كل حاجه لها طعمها، بس اكيد هي بالنسبه لسعرها، وهي سعرها مناسب ودي ومفيد احسن وجميل. كمان من المجمده، الناس اللي بتجيب الكبده المجمده كل بقى. واحد بيحب بقى حاجه يجيبها. في ناس تحب المجمده براحتها، في ناس، بس احنا كبيتنا احنا بنفضل في تفضيل، بس مش بنكره، بنحب كل حاجه الحمد لله. واخدين بال حضراتكم معايا؟ يبقى هنا معايا الكبده اهيك. ممكن تعملي بقى مكرونه جنبها، ممكن تاكلها هي كده سندوتشات. سندوتشات في فينو تحمري بقى. بطاطس بقى فينو وبطاطس وهي بقى وكاتشب بقى وايه، ودي لو بقى ايه كده بالصلاه على النبي. كل دي حاجات سريعه عشان خاطر العيد جاي والناس ايه. دي فطار والله العيد اصلا. ونفسي ما هي دي فطار العيد الكبير، هي دي فطار العيد الكبير. وعملت لكم الكبيبه. انا عايزه بس اقول كلمه واحده بس، محدش يرهق نفسه في العيد يا جماعه. كله خالص كتير قليل، حته قد كده الجسم بيستفاد، حته قليله الجسم بيستفاد. دي وصيه لكم. بس يعني موسم بقى يا ماما، الناس بتاكل. معلش معلش ممكن اجيب كيلو اللحمه على قد فلوسي، على قد حالي همشي بيتي، على قد ظروفي همشي بيتي. مش الكتير هو اللي كتير، لا القليل بس اهم حاجه الرضا. ده معانا الفلفل اهوت، ان احنا نكون راضيين. ربنا هيوضع لك في القليل كتير، تجيبي كيلو اللحمه على قدك وفرختين برضك والدنيا هتمشي. وهنروح بقى نازلين دلوقتي ايه، لا مش هنحط فلفل الوان دلوقتي، فلفل الوان شويه كده. احنا كده هنحط بقى ايه، انت بتحطي ده بقى عشان الريحه تطلع معاكي اهي. التوم اهوت اهي معلقه خلي بالك مش كتير. اهي، بس هي كفايه. معلقه كفايه قوي كده. واخدين بال حضراتكم معايا اهي. على البوتاجاز بس شويه كده عشان الدنيا تمشي معانا اهي، شويه كده. الله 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 الله. ولا تحط بهارات ولا تحط اي حاجه خالص دلوقتي نهائي. هو الفلفل والثوم. دي الكبده اللي بيقولوا عليها بقى ايه، اسكندراني، اللي هي ايه زي نفس الطريقه كده. بس طبعا دي كبده فراخ مش كبده جزار. حابه تجيبي بقى اللي هي المستورده ماشي، حابه تجيبي اللي هي بس البلدي. المستورده دي مش بتبقى معروف مصدرها ايه؟ لا يا حبيبتي، في ناس بتبقى نظيفه وبتجيب حاجتها نظيفه، يعني الناس بتشتغل في الموضوع ده حاجتها بتبقى ايه، بسم الله ما شاء الله عليها نظيفه كده. انا حاطه هنا الماده الدهنيه، انا بحب بعملها بزيت. في ناس بتحب تعملها بسمنه بلدي، انا عايزاكم تيجوا تشموا الريحه معايا كده. انا كنت حطاها ايه، مقطعه عليها ليمونه هي وعصراه، وحاطه لها شويه ايه، بهارات صغيرين. هنزل بقى كده بالكبده بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كده. وهنزل بقى تاني بالفلفل الالوان، بس مش دلوقتي، لما اشوح دي شويه كده. هي عايزه مني شويه زيت، بس انا ايه مش هحط لها زيت دلوقتي. واخده بالك شويه كده، احط شويه زيت هفرشها كده وما اقعدش اقلب فيها كتير بقى، علشان خاطر ايه هسيبها شويه وارجع لكم تاني عشان ما تجيبش ميتها حبايبي. ورجعت لكم تاني اهوت، ما قلبناش في الكبده كتير اهوت.
واخده بالك اهي. بسم الله ما شاء الله عليها هي اهي. حته قطعه بقطعتها زي بتاع الجزار. بصي قطعه بقطعتها. هنخلي كده البهارات اخر حاجه خالص. اخر حاجه البهارات. وفي تكه تانية هقول عليها. كده هنعمل ايه بقى؟ هننزل بالفلفل الالوان. كده هننزل بالفلفل الالوان اهوت. بسم الله ما شاء الله اهوت اهو. ما عندكيش الوان تقسمي الاخضر على جزئين، جزء في الاول وجزء في الايه في النص زي ما انا عملت كده. واخدين بالكم معايا؟ الفكره بقى ان احنا اهو يا حبايبي. ده الفلفل الالوان اهوت ماشي اهو. بسم الله ما شاء الله. شوفوا الصينيه بقت قد ايه، يعني ده نص كيلو كبده بس. بسم الله ما شاء الله. شوفوا الصينيه عامله ازاي. وعايزه اقول لك القطعه بقطعتها، انا لسه لا حطيت ملح ولا حطيت اي حاجه. ده كله في الاخر عشان ما تسمرش. عشان انت بتحطي حيائك بعينك. انا ما بقولكيش مقدار معين. ملحك انت بتحطيه بعينك على حسب انت اسرتك. بتحب ملح خفيف. بتحب اسرتك بتحب الملح بتاع شويه بقى مخلل بقى من اللي احنا مخللينهم دول. واخدين بال حضراتكم معايا؟ وهنا بقى التكه اللي هي بتاعتي انا. بصوا بقى شويه ايه، معلقتين خل اهمت اهو. الخل بس، هما معلقتين ما فيش غيرهم بس. ولان الخل طبعا بيفتحها ويخليها جميله جدا جدا. ادي الخل اهوك. والناحيه التانيه انا حاطه القوانص اهيك. وديك انتوا فاكرين البهارات اللي انا عملتها انا وانتوا، اللي احنا قلنا بتاع المشويات اللي فيها الثوم البودر والحاجات. ارجعوا لها تاني في الفيديو كده وانتوا هتعرفوا بقى ان دي الفيديو البهارات اللي هي جنب اهي. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. واخدين بال حضراتكم معايا؟ لان انت ما بتخليهاش كتير على النار. انت ما بتخليهاش كتير على النار، لان هي لما بتدعو كتير على النار بتبقى زي الكاوتش. لا مش كتير، ده هي باينه كتير ان هي مش كتير والله ابدا، مش كتير. فلفل اسمر بس. واساسي بقى الفلفل الاسمر عشان الايه، هي انت طالما حطيتي عليها الليمون في الاول وحطيتيها كده وركنتها شويه، عمرها ما هيبقى لها زفاره ابدا. وهتعملي وتجربي وهتدعي لي ان شاء الله. وبالهنا والشفا. شويه على ماشي. احنا كده لسه ما حطينالهاش الايه الملح، بس هنحط لها شويه ملح وايه. وانا ولادي ما بيحبوش الاكل ايه الملح كتير. بيحبوا بس هم دول ولادي ما بيحبوش الاكل في ملحهم كتير. بس كده هنسيبها هنا شويه. هنا هنروح بقى للايه للقوانص. القوانص هيك انتوا عارفين ان هي طبعا ايه جابت ميتها هيك وبتاخد وقت شويه. هنعملها بنفس الطريقه دي. احط فلفل بس هحط هنا معايا ايه بصله. يعني نصبر عليها شويه. انا هحط معاها البصله عشان ايه يكرمل معاها كده ويديها طعم حلو للقوانص. في ناس ما بتحبش القوانص على الكبد. اعملي كل واحد على حسب حريته. ما تقعديش بقى تزعلي وتتضايقي. القوانص دي يا جماعه. لا كل واحد تعملوا له على حسب حريتك في بيتك. مش انت هتاكلوهم على كيفك، لا هم ياكلوا على كيفهم طالما ربنا وجد الخير. وكل سنه وانتم طيبين. وده غدانا النهارده. هنعمل جنبها بطاطس محمره ومخلل والعيش بس. كل يا حبايبي ادي القوانص اهيك. انا ما رضيتش اطول عليكم عشان هي بتاخد وقت شويه. احط معاها بردك حته ايه تومه اهيك عشان الريحه اللي بتبقى ايه بالنسبه للتوم. انتوا عارفين ان التوم ريحته نفاذه. اذا كان صوتي بيطول ويقصر كده فانا عندي برد فما تزعلوش يعني. وهنا كمان هنحط بقى الايه شويه فلفل اهوك للايه للقوانص اهيك بس زي الفل كده. وانا عايزه اقول لك حاجه. طول ما هنا الكبده هيك على الناحيه التانية ما تنكيش مولعه عليها لحد ما القوانص تتعمل. ممكن تطفي عليها شويه عشان ما تبقاش زي الكاوتش معاكي. تطفي عليها واول ما دي تقرب تروحي مولعه. دي هي ما بتاخدش سوا. انا طفيت عليها على ما اعمل القوانص ماشي. وكده تعتبر بالنسبه لي القوانص خلصت اهيك. وهنوريكم غدانا ونرجع تاني حبايبي. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الكبده اللي هي بتاع الفراخ والقوانص والطريقه بتاعتها الجميله. ادي الكبده بتاعتنا بالهنا والشفا لكل من اللي هياكل وبهنا والشفا لكل من اللي شاف. حبيبتي جربيها وبقولي لي في الكومنتات انت ايه رايك فيها. هتعجبك جدا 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 حبيبتي والله. والقوانص نفس الطريقه حبيبتي. انا كده عملتها. ده غدانا اهو الكبده والقوانص والمخلل والخيار. واحنا كده بالعيش. لايك واشتراك وسبسكرايب. لو انا ما بحبش اقول كده بس انا من حب فيكم عايزاكم تشتركوا معايا. من حب فيكم والله. كل سنه وانتم طيبين. واحنا مع بعض هنبقى عيله كبيره قوي. ربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم. في حفظ الله ورعايته وامانته.